تعالوا نروح نشوف جزء من المؤتمر الصحفي، وطبعا مستر كولر والشناوي مؤتمر الماتش، ونرجع نكمل كلامنا مره اخرى. Freue mich, dass unser Captain schon gesagt hat, dass wir hier sein dürfen, dass wir dieses Spiel hier bestreiten können. Wir freuen uns, dass wir sehr viele Fans von uns, die hier in Saudi-Arabien arbeiten, hoffentlich eine Freude machen können mit einem guten Spiel. Wir wissen, dass unser Gegner natürlich auch sehr stark ist. Wir haben eine gute Vorbereitung gemacht und es wird auch unser erstes richtiges Kampfspiel sein. Und Captain hat es auch schon gesagt, dass das ein Spiel ist, dass man direkt einen Pokal holen kann. Und ja, wie Sie alle wissen, bei Al Ahly zählen nur Pokale und wir wollen alles geben, um diesen Titel zu holen. في البداية زي ما كابتن الفريق كابتن الشناوي قال ان احنا سعداء جدا بالتواجد في المملكة وان احنا جات لنا الفرصة ان احنا نلعب ماتش السوبر في المملكة العربية السعودية. بالتأكيد احنا سعداء كمان ان احنا عارفين ان احنا لينا جمهور عريض جدا في السعودية، عندنا جمهور كبير جدا من المصريين اللي بيشتغلوا وبيعملوا في السعودية وفي بلدهم التاني. فاحنا سعداء جدا ان احنا لينا ظهر قوي جدا في السعودية، جمهور كبير في السعودية. زي ما الكابتن قال احنا كمان مهتمين جدا ان احنا نساعدهم وان هم يروحوا بكره فرحانين ان شاء الله، لكن احنا عارفين برضو المباراه صعبه وان احنا قدامنا فريق قوي. احنا بدايه موسم عملنا فتره اعداد كويسه، لكن يبقى انها مباراه زي ما الكابتن الشناوي قال ماتش واحد ببطوله على طول، وفي النادي الاهلي ما فيش غير حاجه واحده بس اللي بنبص عليها هي البطولات وان احنا نحصد البطولات، فدايما النادي الاهلي ما بيفكرش غير ان هو يحصد البطوله. رغم كده احنا عارفين فريق اتحاد العاصمه فريق قوي وان الماتش مش هيبقى سهل، لكن احنا نحاول نبذل اقصى ما عندنا ان احنا نكسب بطوله ان شاء الله. Ja, ich bin natürlich zufrieden, dass wir diese Spiele, die wir geholt haben, holen konnten. Und ja, wir wissen, dass wir viele Spiele bestreiten werden. Und dementsprechend ist unser Kader ist auch noch genügend groß. Also es sind vielleicht, glaube ich, zwei oder drei Spieler weniger als im letzten Jahr. Und ja, und von daher gilt es natürlich, die Neuen so schnell wie möglich zu integrieren, dass sie einen guten Rhythmus haben, dass sie unsere Spielweise kennenlernen und dementsprechend werden wir sie da unterstützen. أنا سعيد جدا بكل الإضافات اللي إحنا عملناها في الفريق. الحمد لله إحنا عملنا صفقات كويسة مناسبة لينا. القائمة تبقى قائمة كبيرة، عندنا لعيبة كبيرة ولعيبة على مستوى عالي، كل القائمة موجودة دلوقتي عندنا قائمة كويسة، فبالتالي أنا سعيد بفريقي جدا، عارف إن إحنا عندنا ماتشات صعبة الفترة الجاية، لكن إحنا عندنا قائمة قادرة إن شاء الله إنها تأدي الفترة الجاية. المهم بالنسبة لي إن اللعيبة الجديدة تخش في الفريق بسرعة، تندمج بسرعة، تاخد أفكاري بسرعة وتبدأ إنها تخش في ريتم الفرقة. لكن إن شاء الله إحنا متفائلين جدا بالقائمة اللي معانا وإن شاء الله هنحققها كل عارف طبعا الأول. اكيد طبعا احنا بقالنا لسه بدايه الموسم، احنا الفتره اللي فاتت كلها مستعد عشان الماتش ده، بالنسبه لنا بطوله ماتش سوبر افريقي. طبعا احنا الفتره اللي فاتت مستعد بشكل كويس، بقالنا فتره كبيره عملنا معسكر عشان خاطر الماتش، واللعيبه كلها جاهزه. بالنسبه لنا هو ماتش كبير طبعا من فرقه اتحاد العاصمه، طبعا لها كل الاحترام. النهارده الماتش بكره طبعا اكيد ماتش صعب جدا، ماتش واحد ماتش بطوله، اكيد هم مستعدين بشكل كويس، وطبعا احنا اللعيبه كلها مستعده بشكل كويس جدا، والفتره اللي فاتت دي كلها كانت مركزه بشكل كويس جدا، واحنا سعداء ان احنا طبعا في بلدنا الثانيه السعوديه، طبعا احنا موجودين هنا اول مره نلعب في السعوديه سوبر الافريقي، عشان كده اللعيبه كلها مستعده وان شاء الله نرفع الكاس بكره، ولنا التوفيق بكره ان شاء الله. اكيد طبعا النادي الاهلي نادي كبير جدا الحمد لله، يعني بجمهوره وجمهوره في كل مكان في كل البلاد العربيه، طبعا في المملكه السعوديه طبعا الجمهور المصري موجود بشكل كبير، ان شاء الله يكون موجود بكره، واحنا ان شاء الله اللعيبه تقدر تسعد الجمهور وترجع فرحانه، وان شاء الله نرجع البطوله. بس اهم حاجه يكون اللعيبه كلها مستعده، الماتش بكره ماتش صعب مش ماتش سهل، واحنا نحترم فرقه الاتحاد العاصمه، فرقه كويسه وفرقه محترمه، وان شاء الله يبقى معانا توفيق بكره ان شاء الله ونفرح الجمهور ان شاء الله. انا قلت في الاول طبعا يعني احنا سعداء ان احنا موجودين هنا في بلدنا الثانيه السعوديه، طبعا المملكه السعوديه، وزي ما قلت احنا يعني عندنا جمهور كبير
في السعوديه، واحنا اهم حاجه بكره احنا مستعدين بشكل كويس. الفتره اللي فاتت فتره الاعداد مرض يعني عملنا فتره بشكل كويس، ناقصنا بس المباراه اللي جايه. احنا اهم حاجه عندنا بنقولها على طول جمله واحده بنقولها، اهم مباراه المباراه الجايه، ومباراه بطوله مش مباراه في الدوري ولا مباراه في اي حاجه، مباراه بطوله. عشان كده اللعيبه كلها مركزه وعارفه قيمه البطوله. النادي الاهلي على طول يعني متعود على طول ان احنا ناخد البطوله، اي بطوله بنخشها لازم نكون رقم واحد، وده ماتش واحد بس. كلها مستعده وعارفه الكلام ده كويس وحطها في الحسبان يعني. وان شاء الله اهم حاجه نرجع الجمهور اللي جاي بكره فرحان ورافعين الكاس ان شاء الله.